شنو فاتحة؟ شنو؟ احد ميت؟ وين هاي السماعة؟ وين؟ احد ميت بالصناعة من اهل الحاسبات من غيرهم؟ ها؟ هاي السماعة، هاي السماعة. اي لا باس. وين الولد ابو الشاي؟ وين ابو الشاي؟ موجود الولد، اكيد موجود لان المكان حار وحقيقة شيء لطيف. شنو؟ ابو الشاي لو تريد تشرب؟ يابا لا، اريد اشرب معود. وشلون تشرب بتروح؟ لا عادي، غير موجود هو نطيك. ما موجود، احنا ندور عليه يابا. لا يابا. والله شو انت شلون رحت 500 قبل؟ لك يا هلك؟ لا، انت رحت قبل على هذا، تريد تصب وتروح. لا، مو هو هنا، انا ما يروح بعيد. وين هنا؟ احنا ما ندور يروح عليه. بعيد، ماكو. ما يروح بعيد. انت شنو صب شغلك لك وياي هنا؟ فد مرة؟ لا مشكور، انت شنو شغلك؟ آه.